السلام عليكم شيرات، جمعة مباركة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال يا رب، آمين يا رب العالمين. ان شاء الله تكونوا غاية، صحتكم مليحة، راني توحشتكم. اليوم جيتكم بوصفة تاع جدودنا يبغوها الكبار والصغار، واللي هي normalement عرفتوها، الكعك الجزائري. شيرات قبل ما نبدا ما تنسوش تبارطاجونا live، ما تنسوش تخلوا لي تعاليق شابه كيفكم، راني نقرا التعاليق تاعكم. قبل ما نبدا، نصلي على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. شيرات غادي نبداكم بالمقادير. هذه المقادير تقطع لي 10 حبات كعك، اذا بغيتو تزيدوا ضاعفوا الكمية. انا نخدم بهذا الكاس تاع 240 مليلتر، كما راكم تشوفوا غادي نعبر به كاع المكونات. عندي اول حاجة كاس سكر، كاس من الحليب، وكاس من الزيت، وعندي كذلك زريعه البسباس وحبه حلاوة. غادي ندير منقوع، وهذاك المنقوع ندي منه كاس، وعندي مبشور الليمون، عندي مغرف تاع خل، عندي قرصة ملح، نلم بالفرينه، ونزيد ندير حاجة تاني تعجبني في الكعك اللي هي l'arôme تاع الليمون، غادي يعطيها واحد البنه. شيرات شنقول لكم كيما راكم تشوفوا. اول حاجة شيرات غادي ندير المنقوع اللي قلته لكم تاع زريعه البسباس وحبه حلاوة، غادي نزيد عليه الماء ونديره يسخن كما راكم تشوفوا. شيرات نحتاج تاني كيس من الخميره الكيميائية كما راكم تشوفوا، ونحتاج تاني خميره الخبز. voilà هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجهم. كما راكم تشوفوا المنقوع تاعنا تاع زريعه البسباس وحبه الحلاوة حما. غادي نعبر من هذا الكاس اللي قلت لكم عليه تاع 240 مليلتر، نعبر من هذاك المنقوع كاس. غادي نبدا نحط هذاك المنقوع وغادي نزيد معاه كاس سكر، وغادي نزيد معاه كاس تاع حليب، ونزيدو مبشور تاع الليمون. وشيرات هنايا غادي نخلط مليح حتى نسيي ندوب هذاك السكر ما يقعدش حبيبات. voilà كيما راكم تشوفوا غادي نسيي نحرك bien، نسيي نخلط مليح حتى دوك الحبيبات ما يقعدوش. كي نكمل الشيرات غادي ندير خميره الخبز. كيما راكم تشوفوا انا نعبر من هاد المغرف، نتوما ديروا مغرف كبيرة. وغادي نزيد هذاك l'arôme تاع الليم اللي وريته لكم قبيلات كيما راكم تشوفوا. غادي نزيد هذاك l'arôme تاع الليم يعطي شيرات واحد ال goût شنقول لكم. وغادي شيرات نضيف الفرينة، نضيف حوالي 6 او 7 معالق فرينه كما راكم تشوفوا. غادي ندوب هذيك تاني الفرينة، غادي نخلط مليح ونسي ندوبها كاع مع هذيك الخليط كما راكم تشوفوا. وشيرات غادي نخليه حوالي ربع ساعة قد ما يتفاعل هذاك الخليط. غادي نخليه راهي الحمان وكاع، غادي نخليه غير في الكوزينة مع الكوزينة تاعنا حامية، غادي نخليها في الكوزينة ونخليه يتفاعل قد ربع ساعة، ومن بعد نولي نكمل المقادير اللي باقية كيما راكم تشوفوا. شيرات راني سييت ذوبت كاع هذيك الفرينة باش ما يقعدوش هذوك التكتلات. غادي نبلع عليه ونرجع لكم. ها هو الشيرات من بعد ما تفاعلنا خليتها ربع ساعة، شوفوا كيفاش راه طالع. غادي نزيد كأس تاع الزيت هذاك اللي كان قاعد، وغادي الشيرات نزيد قرصة تاع الملح، ما تكثروش الملح بزاف، غير شوية ملح كما راكم تشوفوا. وغادي نزيد مغرف كبيرة تاع الخل. كيما راكم تشوفوا عمرت المغرف مليح. شيرات هنايا نسيي نخلط مليح، ندخل هذاك الزيت اللي زدناه ندخله في الخليط كيما راكم تشوفوا، خلطوا مليح. من بعد ما خلطوا كاع الخليط تاعنا والمقادير اللي زدناها، غادي نقعد نضيف الفرينة كيما راكم تشوفوا. غادي نزيد الفرينة ونزيد هذاك الكيس تاع الخميره الكيميائية كيما راكم تشوفوا. وغادي نسيي نلم العجينة تاعنا، بصح ما نعجنوهاش الشيرات، غير نلمو حتى تولي عندنا عجينه متماسكة. دوك نوريكم القوام المطلوب نتاع الكعك كيما راكم تشوفوا. غادي نقعد نضيف تدريجيا. غادي الشيرات من بعد ما العجينة تاعنا تتلم نخليها في مكان دافي باش تريح، خلوها تخمر قد نص ساعة كيما راكم تشوفوا. نقعد نلم فيها غير بشوية كيما قلت لكم، ما تعجنوهاش، غير لمو. كيما راكم تشوفوا. راني نلم فيها. ها هو القوام المطلوب الشيرات كيما راكم تشوفوا. ها هي العجينة تاعنا من بعد ما لميناها، غادي كيما قلت لكم نديرها في بلاصة تكون دافيه، نخليها تخمر، قلت لكم قد نص ساعة. ها هي من بعد ما خمرت شيرات، شوفوها كيفاش راهي طالعه. غادي نقسمها ل10 كما قلت لكم. هادو المقادير يخرجوا لنا 10 حبات كعك. غادي نقسمها على 10 كيما راكم تشوفوا الشيرات. الشيرات انا الحبة نبغي نديرها كبيرة، كاين كل واحد وكيفاش يبغي، كاين يبغي يديرها صغيرة، كاين يبغي يديرها متوسطه. انا الحبة à peu près نديرها 240 غرام كيما راكم تشوفوا. لي خطرتها الاولى بغيت تسيي كعك ولا ندير بالميزان، انا عيني هي ميزاني. غادي نشكل 10 حبات كيما راكم تشوفوا. شيريت كي شكلت طاحت لي 10 حبات كبار وهذيك حبه صغيرة كيما راكم تشوفوا. غادي نبدا نشكلهم حرابيش. وطبعا الشيرات انا هاد الطابله راني déjà تحتها بالزيت، même نتوما كل ما تبغوا تشكلوا حبه مسحوا بالزيت كما وريتكم. غادي ندير بالحلال ونشكلهم حرابيش. كما راكم تشوفوا. ها راهي الاولى، ها هي الزوجة. غادي نكمل كما قلت لكم نشكلهم حرابيش ونوريكم. ها هو نشيرات من بعد ما شكلتهم. كيما راكم تشوفوا الشيرات، ال plat اللي غادي نطيب فيها درت لها papier cuisson. ها هي الحبة تاعي الاولى كيما راكم تشوفوا، وغادي نشكلها بالمقص. مقص هذا خصيص للمطبخ كيما راكم تشوفوا. شكلوها بهذه الطريقة. كل واحد وطريقه تاع التشكيل تاعه. انا هكا نخدم. غادي نكمل الحرابيش اللي كانوا باقينا كما راكم تشوفوا. غادي الشيرات نخلوه يطلع شوية، تقدروا تقولوا قد ربع ساعة. ها هو الشيرات من بعد ما خمرنا، شوفوا ما شاء الله كيفاش راه طالع. غادي ندير واحد الخلطة اللي غادي نطليه من الفوق كيما راكم تشوفوا. انا الخلطة تاعي نحتاج فيها حبه بيض، وغادي نزيد شيرات l'arôme تاع الفانيلا. l'arôme الفانيلا شيرات غادي يخلي فيها واحد ال goût ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. واللي ما عندهاش معليش تقد تستغنى عليه. نخلط مليح شيرات، وغادي نزيد ربع فنجان تاع قهوة. شيرات هاد الخلطة غادي تخلي في الكعك تاعنا واحد ال couleur، دوك تشوفوها من بعد كيما راكم تشوفوا. شيرات نطلو مليح الكعك تاعنا كيما راكم تشوفوا، نطلو مليح هذيك الحبة. شيرات كي نطلو من بعد نزيدو فوق الحبة السكر. voilà كيما راكم تشوفوا. غادي شيرات نكمل ال plat وندخلها في ال four، و déjà ال four شيرات درته يسخن. ها هو شيرات الكعك تاعنا من بعد ما طاب، شوفوا ما شاء الله كي راه ما شاء الله. شفتوا ال couleur اللي قلت لكم عليها، جا يهبل ما شاء الله. ان شاء الله شيرات تجربوه، ان شاء الله تولوا التعاليق تقولوا لي كيفاش جاكم. اذا موالفين ديروا الكعك قولوا لي كيفاش ديروه. نبغي بزاف نقرا التعاليق تاعكم، وشكرا على الرسائل تاعكم، شكرا على التعاليق تاعكم، شكرا على الدعم تاعكم.